أخيرا وصلنا لأحلى مرحلة في المشروع، تركيب الأرضية، وهذا هو الجزء 20 من تحويل الكراج إلى ملحق ضيوف في بيتنا اللي عمره 100 سنة. كنت محتارة بين السيراميك أو الخشب وكل شوي أغير رأيي. آخر شي قررت سيراميك، لكن في يوم كنا في الباو مارت رايحين نشتري أشياء ثانية، شفت هذا النوع من اللامينات وعجبني لونه وسعره كان جدا مناسب، وفجأة غيرت رأيي، حملناه مباشرة وحطيناه في السيارة. يعني ما كان مخطط له أبدا، والصراحة كان قرار موفق لأنه في النهاية طلع أجمل وإحساس المشي عليه أريح بكثير. صحيح إنه يحتاج عناية أكثر وانتباه، لكن النتيجة تستاهل. وحتى التركيب كان أسهل وأنظف وأسرع مقارنة بالسيراميك. كان وقتها بداية رمضان وكنا متوقعين الشغل بيكون متعب أكثر، لكن بالعكس تركيب الأرضية كان من أسهل المراحل، وقدرنا نشتغل ونخلص حتى وإحنا صايمين. ركبنا طبقة عزل إضافية تحت الأرضية، واخترنا نوع سميك شوي عشان لو في عيوب بسيطة في الأرضية ما تبين بعد التركيب.
مع كل قطعة تركب كان المكان يتغير بسرعة، وهني فعلا تحول المكان إلى غرفة حقيقية. وأكثر لحظة حبيتها لما ولدي الصغير شاف الأرضية لأول مرة وقال الحين صار المكان كأنه بيت مو ملحق. كنا ناويين نركب السكيرتنج مباشرة، لكن قررنا نأجله لبعد تركيب المطبخ الصغير عشان نحدد مكانه بالضبط. ومع هذه الخطوة الأرضية غيرت كل شيء. وش رايكم، كان اختيار موفق لو كنتون تفضلون السيراميك؟ والجزء الجاي بنبدأ في المطبخ ونكمل اللمسات الأخيرة، خلكم متابعين.